يعني تقولي لي إنه كانت دايمًا طفولتِك فيها مرّة كتير ذكريات عن الأكل؟ شُفتِ يا منى وإحنا بنتكلم عن الأكل مبسوطين إزاي، صح؟ في سعادة، ده معناه إن هي حاجة ربنا خالقها جميلة أو من يعني، جد ت ت من ت الأرزاق اللي تفرح ربنا البطن وتفرح الدماغ. بُصّي يا منى هاقول لِك حاجة، أنا مؤخرًا بقيت أهتم جدًا بفكرة الأكل وليه، وإيه المهم وإيه المفيد، وتأثيره على حياتنا، واكتشفت إن حتى الأكل نوعيات معينة من الأكل بتأثّر في حظنا. أوف! طبعًا. هو كل حاجة في الكون لها تردُّد، ف التردُّد بتاع التمر غير التردُّد بتاع القهوة، غير التردُّد بتاع الهيل، غير التردُّد بتاعِك أنتِ كإنسانة. ففي حاجات تردُّداتها عالية جدًا بترفع الenergy بتاعنا، سبحان الله. فتأثّر في حظنا، لإن حظنا برضه هو له علاقة بالكون اللي ربنا خلقه سبحانه وتعالى لخدمتِك. ما هو ربنا سبحانه وتعالى خلق الكون ده بما فيه كل حاجة حلوة عشان تسعدِك، بس أنتِ قولي أنا عايزة، وأنتِ ما طلبتيش فمش هييجي، 100%. فدايمًا تقولي أنا عايزة. طَب إيش الأشياء اللي حسّيتيها كده بعد ما اتّبعتيها كترت لِك حظِّك؟ هو التمر اللي هو عجوة المدينة ده من أفضل أنواع سبحان التمر، الله صح. لأن فيه فوايد كتيرة جدًا، وعالي بالحديد، وعالي بكل اللي عندهم فقر دم، اللي عندهم أنيميا ياكلوا التمر ده على الريق الصبح. يعني أنا أول شي أول ما تسويه. أصحى ما أقدرش آخد 7 لأنه ال7 هو طبعًا حلو العدد الفردي، لكن ممكن آخد 1 أو 3 بس ما آخدش 7 لأنها هتتخنّي بقى، أيوه. يعني هتتحول لدهون وكده، فأنا آخد 3 الصبح بيبقى يوم لذيذ. وخلاص هنا وقتها ينفتح الenergy وينفتح الرزق تنفتح وينفتح الenergy اليوم الحلو. تنفتح الطاقة والحظ الحلو وكل حاجة. والله يعني دحين طبعًا. اعتمدوا يا جماعة ترى كُلوا كُلّه 3 تمر تمرات لأنه والّا مفيد 7 جدًا، تمرات. التمر هو البنزين بتاع اليوم، هو بنزين وصراحةً التمر يدّي طاقة مو طبيعية، يعني بالضبط، وحلو تحسّي قد. للبشرة جدًا، ودايمًا يقولوا لي: "إيه سر جمالِك؟" طَب أنتِ مش بتكبري ليه؟ عشان مش باكل في نَفْسي مش عشان التمر، طَب مش استني باكل في نَفْسي وباكل تمر، طَب إيش الأشياء اللي تخلّيكِ تاكلي في نَفْسِك؟ ما باكلش في نَفْسي، أبدًا. لأ، لأ، ولا بس ممكن أعصّب وأعيّط وأتضايق لو اتعرّضت لظلم. دايمًا الناس لمّن تحس بالظلم والّا بالحزن والّا في شيء غلط صار لها، يروح ويسوي عادات سلوكية خاطئة في الأكل، أنتِ عندِك هذه العادات؟ كان زمان كنت مثلًا أزعل لِب وسوداني وادّي له، أنتِ فاهمة، يعني أحدّق وأحلّي، وأحلّي وأحدّق وأفضل طول الوقت بقلاوة، طب حاجة مملّحة، شوية مخلِّل، طب تمر، إيه ليه يا سِت الكل اهدي تحسّي شوية. كده مشاعرِك بتتذبذب فبنتِ. up وdown، up وdown. فأنا لأن ضغطي واطي، فدايمًا باحب الحاجات المملّحة. اسكتي، آخر مرّة عملت مخلِّل يا منمن، أيوه. يا لهوي! أقول لِك على سِر، أنا جِبت كرنب معايا من مصر، أيوه. قال يعني السعودية ما فيهاش كرنب، أيوه طب بس ما فيها يا كلهم ولاد. مصر غير. ما أعرفش أنا كان نِفْسي في مخلِّل، فقُلت هاخده في كيس معايا شوية كده أعملهم، وخدت برطمان، وهو المخلِّل سهل، أيوه. أنتِ بتقطّعي الخضار وعلى قد المَيّة تحطّي ملح واقفليه كويس وحطّيه في الدرج لفّيه في حاجة مقفولة عشان ما يتعرّضش للبتاع، وبعد 4 أيام كليه، سهل جدًا يعني. طيب. وممكن تحطّي خَل وشوية خفيف سُكّر يطلع تحفة sweet and sour، بس أنا ما أعرفش كان نِفْسي أعمله، فعملته وموجود دلوقتي في الأوتيل، لا فكل والله يوم طَب كان والله اللي جبتيه. كان لازم شوفي كيف جِبته معايا المطبخ بصراحة. مليان مخللات، أكيد حقِّك غير. فلذيذ أوي، فبقى كل ما ييجي لي حد من زمايلي في المسلسل أنا عاملة مخلِّل حلو أوي، لازم أدوق لكم دوقوه. إياه. بس باسألِك وأنتِ صغيرة إيش كنتِ تحبّي؟ في الأكل يعني، أيوه. أحب الصبح البليلة، عارفة يا ربي البليلة، أيوه. بليلة مع حليب وعسل قبل اهم. المدرسة. حليب وعسل؟ آه، البليلة بنسلقها ونحط عليها حليب وجوز هند وعسل ومعلقة عسل، حلوة جدًا البليلة للولاد هي الحمُّص الصغيرين. صح؟ لأ مش الحمص، البليلة اللي هي الغلة. وهذه البليلة تاكليها قبل المدرسة والّا تاخديها معاكِ على لأ المدرسة؟ الصبح على الفطار، آخدها إزاي ده تتقلب وتبهدل الكتب والشنطة. طب وفي المدرسة إيش تاخدي معاكِ؟ ساندويتشات بقى، ساندويتشات؟ موزة، أيوه. تفاحية، أيوه. كده، عصير. ساندويتش مثلًا لبنة؟ كنت باحب مربى جدًا، مربى؟ مربى الفراولة، يا ربي. وأنا وكان عندي زميلتي في المدرسة كان اسمها منال، كانت تقول لي: "تيجي نبدِّل أنا معايا جبنة، تاخدي الجبنة وتجيبي المربى." لأ شكرًا. فكنا نتبادل الساندويتشز يعني. لسه عندِك أصحاب في النجومية؟ يعني والّا تحسّي صار أصعب إنِّك أنتِ تسوي connection مع الناس؟ لا، لأ بالعكس، لا، لأ أصحابي زي ما هُم وعلاقتي بيهم حلوة جدًا، واللي هُم موجودين في حياتي اللي كانوا وقت الدراسة والجامعة، في اللي أشوفهم بالصدفة وفي اللي بنتواصل مع بعض دايمًا وفي يعني أتمنى أشوفهم طبعًا وحشوني جدًا يا يعني. عمري أنتِ. طَب أصحابِك قعدوا نَفْسهم، أنتِ علاقتِك في الأكل إيش صارت بعد النجومية؟ والله بعد النجومية في عذاب شوية، لإن أنتِ مضطرة تحافظي على وزنِك، تقعدي طول الوقت ومضطرة نحيفة. إنِّك أنتِ ما تطلعيش منفّخة، صح. ومضطرة ما تشربيش ما أعرفش إيه الصبح عشان عندِك تصوير النهارده علشان وشِّك يبقى يعني cute مشدود وما أعرفش في إيه. أشياء تشربيها عشان وجهِك يبقى تنفخني، cute؟ لأ أنا أمّا أشرب نسكافيه يتنفخ شوية. لا والله! ينفخني إمم. شوية، إمم.
فباتحرم منه لغاية بقى أشوط أول المشهد يلا هاتوا نسكافيه نسكافيه. طب وقهوة سعودي باحبها أوي، القهوة تنفخك برضه؟ لا، لأ جميلة، طب خلاص بكون لأنها في البديل طبيعية الحلو. يعني هي من الهيل، والهيل ده قد كده مفيد جدًا، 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 الهيل ده من أكتر الحاجات المريحة للمعدة إمم. جدًا، فهي القهوة العربي مع التمراية ده يا عين يا ليل. أحب جدًا في أيام التصوير أعمل الlunch box بتاعي بنفسي، أحط فيه خس، أحط فيه خيار، جزر متقطّع، أحط فيه مثلًا عيش محمّص أو بقسماط، ويكون فيه لبنة بالزعتر مثلًا، دي وجبة. ممكن لو أنا عاملة كفتة باحط كفتة مع شوية رز بسمتي، ومعاها مثلًا فتاخدي طبخ البيت معاكِ على التصوير. آخُد معايا باشرب عصير طبيعي أنا اللي باعمله، باحب passion fruit جدًا، فباروح بُصّي الpassion fruit ده نعمل له حلقة لوحده يا لا منمن. قولي لي، أصل أنا كمان مرّة أنتم حابة passion جايبين fruit على ده فكرة. جميل، ده تبيني جميل. تبيني أقطّع لِك حبّة؟ ممكن. بُصّي يعني تعالي من النُص كده يا يالّا منى، حاضر. أنا أقول لِك تعملوا إيه بالضبط. يا جماعة الpassion fruit يعني السعادة والفرحة، بجد سعادة، فاكهة السعادة هو اسمها، أصلًا اسمها passion فاكهة يعني. passion أي اللي والله. هو passion يعني. طيب خلّينا نروح للحُب، لمّا أيوه. تحبّي تطبخي دي فاكهة الحب. بُصّي أنا على طول باسحب الpassion fruit اللي في السوق كلّه، عشان بالعافية تبقي عمري. ميرسي يا روحي. بُصّي هو طبعًا إحنا يعني بُصّي يا منى هي sour شوية، مِزّة، أيوه. مش مسكّرة، فصعب ناكلها. متى بدأتِ مش عايزة هذه؟ تدوقي يا منى؟ لا أنتِ دوقي، لا، أنا لأ الحمد أنا لله هاكلها أكلت. عشان أنا عكسِك، أنا لازم إمم. آكل أملّي بطني بعدين أبدأ أصوّر. ادّيني 5 دقايق، يالّا اتفضلي. هتلاقي الضحك بقى. بس أسمع، بس نبقى نرجع للحُب، نروح من passion fruit لمّا تكوني بتحبّي. أمّا أكون باحب باطبخ إزاي؟ يا أيوه. أختي بُصّي بقى لمّا تكوني بتحبي أنتِ عايزة تعملي بقى للي أنتِ بتحبيه ده الدنيا كلّها، صح. فصحتِك بتروح. صح. ورجليكِ بتوجعِك، بس اللي هو يعني على قلبِك أحَبّ من العسل. باعبّر عن حُبّي بالطبيخ. كم مرّة طَب حبّيتِ؟ بعدين هو بيقول لِك إيه أقرب طريق لقلب مش عارفة معدته. الراجل معدته، فأنتِ فأنا استخدمتِ هذه الفلسفة. بامشي بيها على طول. طَب وماشية؟ إمم. الفلسفة دي لأ كويسة؟ كويسة، لأن الرجالة بيحبّوا دايمًا الست اللي بتعرف تطبخ كويس. بس سُميّة المغرومة، إيش الأطباق اللي كانت تحب تطبخها؟ حلوة أوي، سُميّة المغرومة. الحمام المحشي. أوه! هاهاها، عاد كمان هاهاها. لو اديتِ له حمام وما يحبِّك مشكلة في هنا شُفتِ يكون. إزاي؟ الملوخية إمم. والشهقة أهم حاجة في الملوخية، لازم أنتِ تعملي ملوخية إيش تعملي لها اسمها؟ كده. الشهقة، أنتِ بتطبخي من قلبِك يعني. أيوه. طيب كم مرّة حبّيتِ؟ لأ كتير يا منمن. كتير، كتير؟ طَب حلو بالعكس. كتير يا منمن، كتير، كتير. لازم بس تقولي لي كده سر بسيط صغنّن. عايزة بس أعرف ولا واحد منهم عِشتِ معاه قصة رومانسية في الأكل؟ كده قصة تقولي لنا إياها عن لا الأكل هو معاهم؟ واحد منهم له الأول وله الأخير. أيوه. شوفي هو مفتقد جدًا الساندوتشات اللي أنا كنت باعملها له، أوكي. لدرجة إنه بعت لي مع واحدة من المقربين يعني، أيوه. قولي لها الساندوتشات بتاعتنا وحشتني أوي. إيش هو أية ساندويش، أية واحد بالضبط؟ أنا كنت باعمل ساندوتشات عالمية. زي إيش؟ أنتِ حبيبتي كل شيء بتسويه عالمي من يوم ما لا، بدأنا، خلّيني عارفة أقول لِك. البتاعة دي التوستر اللي بنحط العيش فيها ونكبسها كده دي فيطلع crispy ومن جوّه juicy مع الحاجات، لا تحشيها تحشيني. إيش مثلًا؟ آآ مرات جبنة مع بسطرمة، أوه! وممكن تزوّدي سلامي وبطاطس وتكبسي أوه! كُلّه. وSauce. طبعًا في صوصات، بس كنتِ تعمليه كده ومحرفش الساعة 4:00 ص. وهو هذا رقم 4 ورقم 3 أية ساندويش بالضبط اللي والله وحشاه. ما أقول، حرام طبعًا عشان نقول له إياه في الهوا، ياخد ترى لا الrecipe. تحلفيني. بس ده اللي وحشه؟ كان هَمُّه على بطنه هنقول إيه. عشان كده راح. بُصّي أنا يمكن في فترة باسميها المرحلة الملكية، اللي هي بتكون بعد معاناة في أيوه. قصص حُب فاشلة أيوه. أو ارتباطات فاشلة، بتيجي بعدها في مرحلة بتقولي لي لا، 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 لأ stop أنا عايزة أتنفّس. هُدنة بقى أشم نفسي كده إيه وارتاح مع نفسي، مش عايزة أشوف وش حد. أيوه. فدي بنسميها المرحلة الملكية، فأنا المرحلة الملكية مطوّلة معايا شوية. دحين أنتِ في المرحلة عجباني يا الملكية والّا منمن، أنتِ اللي عجباني يا أنتِ منمن. فين أنا في دحين؟ المرحلة الملكية يا منمن، مبسوطة جدًا، عندنا. مرتاحة، أنام براحتي وأقوم براحتي، ما حدش يقرفني في عيشتي ولا يضايقني. طَب الآن أنتِ في مرحلتِك الملكية كيف تطبخي لنفسِك؟ يا منمن أحلى طبيخ كيف والله بس؟ العظيم. أكيد أحلى واحد. لا والله بُصّي أنا يعني لو طبخت لمنى صاحبتي جاية تتغدى عندي زي ما ترى أنا هاطبخ حاجي، أنتِ لنفسي، أنتِ قولي لي متى لازم. حتكوني فاضية، أنا لازم لا، آجي، لأ أنتِ لازم شوّهتيني. تيجي تدوقي أكلي بجد، أنا باعمل كفتة يا بت، شهوتيني والله. أنا يا بت باعمل كفتة فظيعة، فظيعة.
بجد زي كفتة الحاتي. طب اديني مراحل الكفتة حقتك الوصفة. طب اديني مراحل الكفتة حقتك الوصفة. بُصّي، هو أنتِ أصل الكفتة لها مش يعني كده أسرار، ايوه أهمها إن لازم تكون في حتّة دهنة في الكفتة، في ايوه اللحمة. صح. وأنا باعمل خلطة، باعمل بقري على خروف على حتّة ضاني، حلو. كان يعني تلتين لحمة بقري وزي ربع كيلو لحمة مثلًا خروف ضاني، يعني مش باحبها بس بتدّي لا الكفتة طعم تدي حلو تدي أوي، ايوه. وحتّة دهنة كده صغنطوطة كتكوتة، انا صراحة يعني احب الدهن فرفوتة، في الكفتة. بتعمل طعم روعة خصوصًا صح. لو أنتِ هتشوي الكفتة على الفحم. فالدهن على انت الفحم كده يعمل ريحة. اوف. الناس جاعت وهي من جد. بتصوّت، حرام عليكِ يا انا منى. جعت وانا شبعانة. البريك كفتة النهارده يا جماعة. وبعدين فبعدين بقى بتروحي بشرة البصل بالمبشرة وتعصريه، فيبقى تفلي البصل بس من غير المَيّة، حلو. هنستخدمها بعدين اوعي ترميها، لا لا حنخليها ماما خلّيها، خليانها. خلّيها على جنب. ايوه تاخدي تفلي البصل وتحطيه على الكفتة، تحطي شوية بقسماط مطحون، أسراري بقى يا منى. حلو هذا سر قيدوه. وزي مثلًا نُص علبة زبادي، اللي هو اللبن اللي أنتم بتقولوا عليه ايوه لبن، مش أكتر، نُص علبة زبادي، وساعات أحط معلقة طحينة بتخلّيه juicy كده ولذيذ، وباحط بقى بهارات هذا صراحة سر، انا ما عمري حطيت طحينة. أيوه، باحط حلو. 7 استنى بهارات. خليني اكتبه. أيوه، عشان طحينة. ايه؟ عشان لما طحينة نسوي دي بتطري الكفتة الكفتة بتبقى نقول هذه جميلة. كفتة سمية. فأنا كان عندي طيب. واحدة صديقتي الله يرحمها يا رب، ويعني يسكنها جنته، كانت تحط رغيف فينو تبله بالمية وتعصره وتحطه في الكفتة، ده كمان بيطري الكفتة قوي، بس مش كله مع بعضه عشان ما تطلعش مفرفتة مننا. لو حطينا الخبز في عيش فينو رغيف صغير، عصرنا يعني حطينا فيه مية بليناه في المية وعصرنا منه المية وحطيناه مع الكفتة وقلبنا، ما نحطش البقسماط. الزبادي والبقسماط. اوكي اه عشان خلاص هذا الرطوبة كفاية اللي خلاص فيه له. كفاية بس. ونحط بقى التوابل، ونحط عليه، أنا باحط طبعًا توم مفروم شوية مش كتير، أوكي. انا ماما تكره التوم، كل شوية اقول لها ماما حطهم ايه antibiotic ابدا. يا جماعة، ها. التوم مهم جدًا. أنا بالنسبة لي شوفي مكونين أحس إن الناس اللي ما تحبهم ما أقدر أثق فيهم، التوم والبصل، يعني سوري لا، ماما أثق فيكِ التوم بس يعني والبصل التوم بس. مهم. بس أنا بالنسبة لي البصل والتوم هُم روح الطبخة. طيب فدحين وصلنا إنِّك أنتِ تحطي يا تحطي بقسماط واليوغurت يا تحطي الرقاق وبعدين بالضبط، رُجاج، اللي هو خبز فينو. خبز فينو الرُجاج سوري. عسل أوي الرُجاج. حياك الله، حياك الله، عسل. أحب القهوة على فكرة لهجتكم على جدًا. حياك يا الله. ستي اعزمينا بحاجة، ده أنتم أهل الكرم. إيه يا منى؟ أنا بقى لي ساعتين لأ قلبي كملي نفسي لنا اتقطع يا منى كفتة وزوري وبعدين اتنبح من الكلام، وقاعدة أديكِ في وصفات، اعطيني مما أعطاكِ الله من القهوة يا ست الكل. تفضلي. شكرًا يا حبيبتي. طيب نروح للفينو. دي حلوة فريش؟ هلا والله حلو. شوفي الهيل بيلعب دور مهم جدًا في الكفتة. طبعًا وبرضه تحطي هيل في هيل الكفتة؟ مطحون مهم جدًا في أي أكل، أنا الهيل عندي أساسي، مهم جدًا، صحّي جدًا وكويس للمعدة وبيهضّم، عشان كده أنتم تشربوا عندكم القهوة دايمًا بعد الأكل عشان تهضم. تهضّم. إمم. وأنتِ لو أكلة حتى لحمة خروف أو كبسة أو كده، بس بتاخدي فنجان القهوة الجميل ده مع التمرية خلاص شكرًا. يعني سبحان الله نحن القهوة ترى أكتر من مجرد بس قهوة تنشرب، نحن تعجبني عندنا الحركة دي، تفضلي تعملي إنه كده أنتِ كمان؟ تِكي لا باهزر، أقول لا بس تعجبني الحركة دي. يعني هذه يعني القهوة والتمر ترى هو DNA السعودية، يعني نحن إمم. هذا يمثل ثقافتنا، كرم ثقافة جميلة، أخلاقنا، ثقافة جميلة. الضيافة الحلوة اللي بعدين عايزة أقول لِك عندنا. حاجة، هم اكتشفوا إن عجوة المدينة ما بتتزرعش غير في المدينة بس، إي حاولوا سبحان الله. يزرعوها في بلد تانية ما ما عرفوش، ترضى. عشان كده أنا باحبها، هي صديقتي، أنا عجوة المدينة ما بتخلصش من البيت. يا عمري. ووصفة بقى للناس اللي بيشوفونا بجد، ما تخلّوش بيتكم يخلى يا جماعة من التمر والخل، النبي عليه الصلاة والسلام كان دايمًا يوصّينا بالخل والتمر. الخل والتمر بركة في البيت، فالبيت عمره ما تنقص منه رزق أو بركة. سبحان الله. فأنا دايمًا تلاقيني أشتري بال10 أزايز خل في البيت، يعني تخيل. هاتوا كل الخل اللي بس صح عندكم. الخلي يودي خل، الطاقة السلبية، بس دحين عشان طبعًا، أنتِ بتسوي زي حركات خالتي على فكرة، أيوه. بتهربي من أسرار الوصفة، نحن حنرجع للكفتة. بعد الكفتة خلاص حطينا بقى التوابل والملح والفلفل، توابل في توابل كفتة، بس أنا باعمل الخلطة بتاعتي بنفسي، يعني ما باجيبش ال7 بهارات جاهزة واحطها، لأ أنا باجيب التوابل واعمل التتبيلة توابلي فأنتِ لوحدها. تسويها خلطة، وتحطيهم، أوكي. في خلطة كفتة، في خلطة لحمة، في خلطة الدجاج كده يعني، بس وباحطها بقى و وت ت
تفرميها كويس كده وتغطيها تسيبيها في التلاجة ساعتين حلو عشان تتماسك تتماسك، وبعدين تطلعيها بقى في سيخ خشب وتعمليها كده مع طماطم مع أسياخ. باذنجان. انا ساعات بحط، انت فكرتيني، ساعات احط شويه صلصه طماطم زي معلقتين مع الكفته، حلو. تبقى جميله. وبعدين هذه تبقى الكفته حلوة نفسها قوي. تستخدميها صينيه؟ تشوي لا، ممكن تعمليها صينيه في الفرن قطعه واحده وتقطعيها، ممكن تعمليها زي اسياخ يعني على السيخ كفته وتحطيها في الفريزر، وقت ما تيجي تحتاجيها تطلعيها على الطاسه على طول حلو. من دون اي حاجه، جميل. وهي متلجه ما تسيبهاش تفك. تخيل أنا عندي واحدة من خالاتي وأنا بشوف الجينيريك تذكرت خالتي عاد شاطرة، ممكن يعني تتصلي فيها تفرد لك سفرة من هنا لهناك مع الحلا ومع السلطة ومع هي كله. اكيد بتبقى الانجريدينتس عندها جاهزه، بتبقى هي مجهزه كل شيء حاجات. مجهزة. هي شفتي؟ بتدخلي تلاقي كأنه الشيف رمزي بيطبخ. ايوه. وكانت تعمل الكفتة بالصينية، أنا ليه قلت لك بالصينية، الله. وتحط الجينيريك، شايفة الجينيريك؟ تحط فوقه تخلي الجينيريك يسيح جواه. واو، فيسوي كده كأنه مربى. تحفه. هو والكرز. انت جعانه يا منى؟ لا أنا شبعانة بس أنت جوعتيني. والكفته مع العيش الفينو وسلطه الطحينه بتبقى رهيبه. واو. طب انت لما انت بتلمي احد في بيتك ايش إيه؟ تسوي؟ مين اول شيء تلمي وايش تسوي لهم؟ صحابي المقربين، جيراني اللي بحبهم، اهلي، يعني كده. وتزيني لهم الطاوله وتسوي طبعا حركات؟ طبعا التمر ده عندي في بيتي على طول، البيتيفورات والمقرمشات والحلويات اقعد ترابيزه انا اللي اعملها. نوعيات العصاير الفريش احب اعملها بايدي والله ست واحطها بيت في التلاجة. لا طبعا. هم يتصلوا يقولوا لك نحن جايين بناكل من يدك كده وكده كده، ولا انت يجيكي الاحساس انك تبي تعزميهم؟ والله لو هم بيقولوا عايزين نيجي ناكل بكون مجهزه طبعا، اهلا وسهلا تشرفوا، يلا عايزين تاكلوا ايه، تحبوا تاكلوا ايه، ودايما لما اعزم حد اسالهم. طب في النهايه يصيروا بيكونوا بيحبوا ياكلوا ايه لما تساليهم؟ بصي اكتر حاجه اصحابي بيموتوا فيها صينيه البطاطس بالفراخ، بعملها مجرمه. والله عندك كذا عندنا كفته وعندك المسقعه وعندك ايوه والمكرونه بالبشاميل والمحاشي، بعمل محاشي روعه. انت طباخه عكاوي. صح، على السيره كان عندك برنامج طبخ. كان عندي برنامج طبخ اسمه سمية والستات. ايوه، وكيف كان بالله هذه التجربه؟ بس ما كانش طبخ قوي، هو كان حول العالم، يعني انت بتروحي كل بلد. ايوه. بتقدمي فقره طبخ وفقره الكالتشر بتاع الناس في البلد دي، ايه تاريخهم، الاثار اللي عندهم الحلوه، عاداتهم وتقاليدهم كده يعني. فكانت فقره الطبخ كنت حباها قوي، كان كل العالم بقى بروح ايطاليا اصور، المانيا، انجلترا. واو مره حلو. قومي نرجع نسويه انا وانت ده البرنامج. والله حلو. يلا والله نكسر الدنيا. فانت بتروح اي بلد نروح اول شيء؟ نروح الهند. يلا. ونلبس ساري واحنا بنطبخ بقى رقصات الطبخ، طبخات الراقصه. رحت اي والله حلو، خلاص تم. رحت الهند قبل كده؟ ارقص واطبخ مسميات والله تنحفي خلاص. ارقص واطبخ، نفسي قوي اروحها لانه انت هم. ومين؟ لا لوحدي مع مرحلتي الملكيه. في وقت الملكي. انا بعد المسلسل اللي انا بعمله ده 44 ده خد مني انرجي غير عاديه، طاقه غير عاديه، لان الدور كتير صعب يعني ما شاء الله الاستاذه هبه مشاري حماده متوصيه قوي يعني بيا، اللي هو كاتبه لي دور يتعمل ب 40 مسلسل، يعني يعملوا في 40 مسلسل مش في مسلسل. كميه ادوار مركبه مع بعض ومشاهد صعبه، كل مشهد اصعب من التاني، بعده محتاجه تفتحي شهر. فانا اتمنى الهند والسند كمان. اتمنى اروح الهند اعمل مديتيشن ويوجا وفيشل ودلع، مساج، فيشل، دلع، تريتمنتس، بس ما حدش يكلمني، مش عايزه اعرف حد، اقفل تليفوني وارقص هندي واعمل تريتمنتس بس. بجد نفسي اروحها قوي. وترى على فكره الناس يعني من دهاني بيتكلموا على دورك الصعب، فيعني في 44 فاحس حيكسر الدنيا اكيد. يا رب اسالك النجاح يا رب ان شاء الله. اكيد كل شيء حتسوي على وشكم الجميل ان شاء الله المسلسل وام بي سي طبعا. وش الخير عليا يعني. وخلاص بعدها نروح انحجي معك على الهند. دائما والله وعد. لما تسافري مثلا ايش تشتهي تاكلي اكثر؟ اكل الشوارع؟ مطاعم راقيه؟ اكل الشوارع. اكل الشوارع، بس مش الشوارع لا، يعني الجونك فود بقى اللي هو برجر. تحب البرجر؟ احب البرجر جدا واعمله حلو كمان. تسويه بالطريقه حقت الكفته كده شويه متعرب، ولا تسويه تحبيه اكثر زي الامريكي؟ لا يبقى في سبايسز اكتر. اي حسيت. يبقى جميل. واحب البيتزا جدا. يعني البرجر تحطي له مثلا جبنه وكده، ولا تخليه اكثر كفته ستايل؟ كفته ستايل. هو بصي مهما عملتي البرجر في البيت هيطلع كفته ستايل. صح والله اتفق معاكي. صح. اي والله صح. هو بتاع المطاعم مش بيعملوا له ايه؟ هقول لك السر. قولي لي بيحطوا فول صويا يا ست الكل. اوكي.
يحطوا له وبعدين فول خلاص صويا. يصير موش كفتة. بيبقى طعمه أنتِ مش فاهمة هم حاطين إيه، إيه. بس هم حاطين فول صويا، وبعدين قرود، هو هيحطوا له كيلو لحمة أمّال يكسب إزاي منِّك؟ أي والله صحيح. هذا فايت مطعم مين أي مطعم اللي قال لك السر ده؟ ومعظم الحاجات الأسامي الكبيرة العالمية ويحطوا فول صويا. أوف! مين قال لك هذا السر حبيبتي الخطير طبعًا جدًا؟ بيحطوا فول صويا في البرجر، دي حاجة معروفة جدًا، أنتِ إزاي لحد دلوقتي مش عارفة الموضوع أنا ده؟ والله ما إحنا في المطاعم اللي أنا باشتغل فيها ما نحط فول صويا لا، صراحة. بيحطوا فول صويا في اللحم. بس لمّا تسافري تشتهي الأكل المصري والّا تحبي تروحي البلد وتعيشي نكهاتها أعيش وطعماتها؟ نكهتها بس بعد أسبوع 10 أيام أنتِ بتحنّي للculture بتاعِك، تبغي أكيد يعني، المسقعة أكيد تبقي حابة والمحاشي صح. بس أنتِ من أنواع الناس اللي يتعشوا والّا تركّزي بس على الغدا والّا تقسّمي على ال3 وجبات؟ مؤخرًا ما بقيتش باتعشى، بقيت باكل حاجات خفيفة أوي وآخري الساعة 20:00 إيش نظامِك الغذائي في المرحلة الملكية في حقتِك؟ المرحلة الملكية يا الملكية. منمن، المرحلة الملكية يا منمن. إمم. الصبح بقى في الفطار، يعني أهم حاجة في الفطار القهوة مع التمر، أيوه. ده مهم عشان أفوق كده وألعلع وأصحصح. بعدين بعد شوية ممكن أعمل طبق جبنة قريش وأقطع عليه طماطم شاري، الصغنطوطة دي اللي موجودة هنا شُفتها؟ أيوه. شُفتها؟ عيني جات على الشاري ده، أنا أهي أيوه. شاري الليل. فباقطّع الشاري وأحط كزبرة خضرا كتير أكتر من الجبنة يمكن باحبها أوي، وأحط زعتر برّي أوه! وزيت زيتون وأحمّص العيش في الفرن، أحلى فطار. وبعدين خلاص تفطري هذا لوحدِك والّا تفطري تعزمي أحد معاكِ؟ أعمله بقى أنا أمّا يكون عندي بقى أولاد أخويا أو أخويا يحب أو كده أو يعني حد من أهلي و و وأحط الكزبرة الخضرا فيه، وساعات أحط شبت، بس الشبت مع الفول الصبح لمّا بتعملي فول أنا ما باكلش فول عادي كده لا، اوعي، لازم أقطّع طماطم، أحط عليه خل تفاح وليمون وبصلة وشبت، فأنتِ بتاكلي وجبة متكاملة فيها كل الخضار وفيها الفوايد وفيها البقوليات، لقمتين فول مش كتير. عشان لا عشان ما يتعبنيش ينيموكِ. يعني لا بتبقى أكلتِ فول هي إشارة حمرا ليه؟ وممكن بعد مثلًا ممكن مرات أفطر مثلًا ساندويتش جبنة أو لبنة خفيفة، حلو. مرات أومليت، بانوّع بس ما آكلش كلّه مع بعضه بقى وأعيش حياتي لأ، الأومليت تحطّي له خضار والّا ساعات أعمله بالخضار والبصل فبيبقى زي العِجّة، عارفة الله العِجّة؟ لذيذ أيوه هي طبعًا. لذيذ أوي طعمه وبعدين الغدا الغدا ممكن آكل بقى رُز بسمتي، مؤخرًا بقيت باعتمد الرز البسمتي في نظامي الغذائي لأنه خفيف جدًا من غير زيت والّا بزيت؟ لا عادي باعمله أوكي. بالزبدة، أنا ما باحبش الزيت بصراحة، أنا باطبخ بالزبدة أو بالسمنة البلدي، بتحمّر بصلة في أيوه. الزبدة أيوه. يعني لغاية ما تبقى pink كده، إمم. بعدين بتحطّي عليها بقى الرز البسمتي بعد ما تغسليه كويس بتنزّلي منه النشا اللي فيه، وبس خلاص، وباحط له ملح وفلفل، بس وموية. البصلة روعة. بتعرفي أقول لِك وصفة مرّة سهلة وما تاخُد منِّك ولا شي ويطلع خرافي، شُفتِ الحليب حق الجوز الهند؟ إمم. اسلُقي الرز البسمتي بحليب جوز واو! الهند وادعي حلو لي، ها؟ بس لمّا تسوي معاه يعني حُطّي معاه أكلة أكتر آسيوية أيوه، واتصلي ادعي لي. وممكن حليب اللوز كمان، حليب اللوز بس أنا عشان جوز الهند التيستي بتاع كده أنا باحب يطلّع جوز الهذا، الهند أيوه، جرّبيه وقولي له، طعمه حتى بيبقى حلو جيبي جوز الهند الlight مو لازم آه، يكون التقيل، أوكي، روعة. الله.